محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. على أي حال الكتاب النفحات النورانية في فضائل الأيام والليالي والشهور القمرية. الكتاب موجود إذا أردتم أن أرسل لكم PDF ليس عندي أي مانع. نقرأ منه بعض الأحاديث والأقوال والآيات. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة ولا يدخل منه أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ فيقومون: لا يدخل منه أحد غيرهم. فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. هذا الحديث رواه البخاري ومسلم. إذن هنالك باب خاص للصائمين اسمه باب الريان. وقال صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل، يعني الحديث قدسي: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. والصيام جنة يعني وقاية. فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب فإن سابه أحد أو قتله فليقل إني صائم. طبعا يقول إني صائم بينه وبين نفسه، لا يصرح يقول إني صائم، يعني يقول بينه وبين نفسه، يذكر نفسه بأنه هو صائم. فلا يرفث. الرفث الكلام البذيء، الكلام الذي يعني الكلام الفحش. ولا يصخب يعني يرفع صوته. والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. للصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه. أيضا هذا الحديث في الصحيحين. وقال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وما أحوجنا إلى المغفرة. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. طبعا صفدت الشياطين عندنا رواية أخرى صفدت مردة الشياطين. فالصغار يبقون يعني لهم قوة، يعني النفوس المريضة والشياطين الصغار لهم تأثير يعني. أما المردة يعني هؤلاء لا يستطيعون أن يفعلوا شيئا، عمل فقط عمل الصغار يعني. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. وهذا أيضا الحديث في الصحيحين. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: كان رسول الله أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. طيب. وورد أن سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام كان يبشر أصحابه بقدوم رمضان، يقول: قد جاءكم شهر رمضان شهر مبارك كتب الله عليكم صيامه تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم. قال بعض العلماء: هذا الحديث أصل في تهنئة الناس بعضهم ببعض في شهر رمضان. إن للصائم دعوة مستجابة لقوله عليه الصلاة والسلام: إن للصائم عند فطره دعوة لا ما ترد. إن للصائم عند فطره دعوة ما ترد. هذا يعني ينبغي علينا قبل أن الإفطار ندعو ونكثر من الدعاء، خاصة لأهلنا في غزة ولكل المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها ولأمواتنا وأموات المسلمين. هذا الدعاء مستجاب، يعني هكذا قال النبي عليه الصلاة والسلام، وهذا الحديث صحيح. طيب. إن الصائم إذا نوى بأكله وشربه تقوية بدنه على القيام والصيام كان مثابا على ذلك، كما أنه إذا نوى بنومه في الليل والنهار التقوي على العمل كان نومه عبادة. قال عليه الصلاة والسلام: نوم الصائم عبادة. هذا حديث السيوطي عزاه للبيهقي في شعب الإيمان. اعلم أنه لا يتقرب إلى الله تعالى بترك هذه الشهوات المباحة إلا بعد التقرب إليه بترك ما حرمه الله في كل حال من الكذب والظلم والعدوان على الناس في دمائهم وأموالهم وأعراضهم. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. وهذا الحديث رواه البخاري في صحيحه.
إذن الصوم يكون صحيحا ولكن لا أجر ولا ثواب. الذي يقع في الغيبة، ينظر إلى محاسن النساء مثلا، يقع في النميمة، يعني عنده مخالفات شرعية، يعني اليوم خلاص يعني أنت تعتبر صائم لكن ليس لك أجر وليس لك ثواب. وقال عليه الصلاة والسلام: رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش، ورب قائم حظه من قيامه السهر. يقوم الليل لكن غيبة نميمة، يعني الحسنات التي يجمعها في الليل غيبة واحدة تذهب كل الحسنات. يصوم من الصباح إلى الغروب ثم بعد ذلك يتكلم بغيبة أو نميمة كما أيضا تذهب الحسنات. هذا يعني عجيب، هذا الإنسان لا ينبغي أن يفرط بهذه الحسنات بهذه الطريقة، يعني ينبغي عليه أن يحافظ على الحسنات وذلك بحفظ لسانه وبصره. وقال جابر رضي الله عنه: إذا صمت فليصم سمعك وبصرك. هذا صحابي رضي الله تعالى عنه: إذا صمت فليصم سمعك وبصرك ولسانك عن الكذب والمحارم ودع أذى الجار، وليكن عليك وقار وسكينة يوم صومك، ولا تجعل يوم صومك ويوم فطرك سواء. يعني ينبغي أن يكون هناك فرق بينهما. إن تناول الشهوات تقسي القلب وتعميه وتحول بين العبد وبين الذكر والفكر وتستدعي الغفلة. وأيضا الفطور لا ينبغي أن يكون كثيرا والسحور كثيرا. أصلا الصيام من أجل أن نعود أنفسنا على قلة الطعام والشراب، لا ينبغي أن نأكل كثيرا عند الإفطار ونأكل كثيرا عند السحور، نخفف قدر الاستطاعة. يعني خلو الباطن من الطعام والشراب ينور القلب ويوجب رقته ويزيل قسوته ويخليه للذكر والفكر. جيد، يعني الإنسان إذا أكثر من ذكر الله، نعم، إذا كان طعامه قليلا وشرابه قليلا، هذا يعني يجعل القلب رقيقا والقسوة تزول. طيب، من يصوم في الدنيا عما سوى الله فليحفظ الرأس وما حوى، ويحفظ البطن وما وعى، ويذكر الموت والبلى، ويريد الآخرة فيترك زينة الدنيا، فهذا عيد فطره يوم لقاء ربه وفرحه برؤيته. يخرج الصائمون، هذا حديث النبي عليه الصلاة والسلام: يخرج الصائمون من قبورهم يعرفون بريح أفواههم أطيب من ريح المسك. سبحان الله. إن الجمع بين الصيام والصدقة من موجبات الجنة. يعني في شهر رمضان الإنسان يكثر من زكاة المال إذا عليه زكاة، ويكثر من الصدقة، لأن الصدقة في شهر رمضان ب70، يعني الصدقة لها أجر عظيم عند الله سبحانه وتعالى. هذا موسم للحسنات. يعني قال عليه الصلاة والسلام: إن في الجنة غرفا يرى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها. قالوا: لمن هي يا رسول الله؟ قال: لمن طيب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام. نعم. هنا حديث، لكن حقيقة هذا الحديث أظن فيه ضعف، لكن من أدرك رمضان بمكة فصامه وقام منه ما تيسر كتب الله له 100,000 شهر رمضان فيما سواه. هذا عظيم جدا، يعني إذا كان الله أكرمه الإنسان أن يصوم في مكة، يعني هذا أجر عظيم. والصلاة ب100,000 صلاة أيضا، والصدقة ب100,000 صدقة. يعني هذا لله خواص في الأزمنة والأمكنة والأشخاص. هنا حديث أيضا: من تطوع فيه بخصلة من خصال الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه، ومن أدى فريضة كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. هذا شهر، حقيقة هذا الشهر ينبغي أن نتفرغ فيه لقراءة القرآن ولذكر الله وللصلاة وللعبادة، ويعني كل أفعال الخير، لأن هذا الشهر ينبغي أن نستثمر كل نفس فيه، كل لحظة فيه خيرات إن شاء الله. وصدقة في رمضان هي أفضل الصدقات. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: عمرة في رمضان تعدل حجة، وفي رواية: حجة معي. من صام يوما في سبيل الله بعد الله تعالى وجهه عن النار 70 خريفا. الصوم طاعة لله طبعا، يقرب العبد من ربه. الصوم يعود الصبر على الشدائد والصعاب ويتحمل الجوع والظمأ. والصوم وسيلة فعالة لتقوية الإرادة والعزيمة. الصوم تدريب عملي على مراقبة الله في السر والعلانية، لأن الإنسان يعني خاصة الصوم. لماذا الصوم يعني قال هو لي؟ لأن أولا يعني الإنسان لا يأكل ولا يشرب. ثانيا يراقب الله سبحانه وتعالى. العبادة الوحيدة التي الإنسان بنفسه يستطيع أن يأكل دون أن يعرف أحد، يعني يغلق الباب ويأكل، يعني ويتظاهر بأنه صائم.
فيعني الإنسان إذا ليس عنده خوف من الله لا يستطيع أن يصوم. فدليل أنك تخاف من الله لا تستطيع أن تأكل وحدك. ما الذي يمنعك؟ الخوف من الله. الصوم تدريب عملي على مراقبة الله في السر والعلن، لأن الصائم الجائع يجد طعامه الشهي في بيته وليس معه أحد فيمتنع عن تناوله. لماذا لا يأكل؟ لا خوف من الناس ولكن خوف من الله، لأنه يشعر أن الله يراه ويراقبه. الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. الصوم يبعث على الرحمة، لأن الصائم يبدأ يحس بألم الجوع، الفقراء والمساكين والجوعى، يبدأ يشعر بهم. يعني اعلم أن المؤمن يجتمع له في شهر رمضان جهادان لنفسه: جهاد بالنهار على الصيام، وجهاد بالليل على القيام. يعني يصلي التراويح ويقوم الليل ويتهجد. نعم. الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي ربي منعته الطعام والشهوات بالنهار، ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه، قال فيشفعان. إن الصوم يورث التقوى لما فيه من انكسار الشهوة وانقماع الهوى، فإنه يردع عن الفواحش بترك ملذات الدنيا وعدم الالتفات إلى حب العلو والرياسة، لأن الصوم يكسر شهوة البطن والفرج. في شهر رمضان يستحب الإكثار من تلاوة القرآن ومدارسته، فقد ورد أن جبريل عليه الصلاة والسلام كان يعارضه القرآن كل عام مرة، وأنه عارضه في عام وفاته مرتين كامل من أوله إلى آخره. نعم. حقيقة إقبال العلماء في شهر رمضان على قراءة القرآن شيء غريب جدا. يعني أنا هنا في هذا الكتاب سبحان الله يعني لاحظوا هذه الكلمات العجيبة: يستحب الإكثار والزيادة من تلاوة القرآن في شهر رمضان. فقد ورد عن بعض السلف أنهم كانوا يختمون القرآن في قيام الليل في كل 3. ما هذه الهمة 10 أجزاء في كل يوم، وبعضهم في كل 7، منهم قتادة. وكان النخعي يختم القرآن في كل ليلتين، خصوصا في العشر الأواخر من رمضان، وفي بقية الشهر في 3. لذلك بعض الصالحين يتفرغ للقرآن كاملا، ليس عنده إلا القرآن، حتى دروس العلم يتوقف عنها. وكان للشافعي في رمضان 60 ختمة يقرأها في غير الصلاة، هذا في غير الصلاة. وكذلك أبو حنيفة رضي الله عنهما. وكان الزهري إذا دخل رمضان قال: فإنما هي تلاوة القرآن وإطعام الطعام فقط، عبارة عن إطعام الطعام وتلاوة القرآن. وقال ابن عبد الحكم: كان مالك إذا دخل رمضان نفر من قراءة الحديث ومجالسة أهل العلم، وأقبل على تلاوة القرآن من المصحف، يأخذ المصحف وينظر إليه ويقرأ. وقال عبد الرزاق: كان سفيان الثوري إذا دخل رمضان ترك جميع العبادة وأقبل على تلاوة القرآن. وكانت عائشة رضي الله عنها تقرأ في المصحف أول النهار في شهر رمضان، فإذا طلعت الشمس نامت. وفي صحيح ابن حبان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام صعد المنبر فقال: آمين آمين آمين. قيل: يا رسول الله إنك صعدت المنبر فقلت آمين آمين آمين. قال: إن جبريل أتاني فقال: من أدرك شهر رمضان فلم يغفر له فدخل النار فأبعده الله. قل آمين، فقلت آمين. ومن أدرك أبويه أو أحدهما فلم يبرهما فمات فدخل النار فأبعده الله. قل آمين، فقلت آمين. ومن ذكرت عنده فلم يصلي عليك فمات فدخل النار فأبعده الله. قل آمين، فقلت آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنالك شيء لابد منه أن أذكره، وهو طعام الصائم. من فطر صائما، النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من فطر صائما فله مثل أجره من غير أن ينقص من أجر الصائم شيء. قالوا: يا رسول الله ليس كلنا يجد ما يفطر الصائم، يعني نحن فقراء ليس عندنا طعام. فقال: يعطي الله هذا الثواب لمن فطر صائما على مذقة لبن أو تمرة أو شربة ماء. نعم. ومن أشبع فيه صائما سقاه الله من حوضي شربة لا يظمأ بعدها حتى يدخل الجنة. هذا حديث رواه ابن خزيمة في صحيحه. وهذا ليس صعبا يعني، ولذلك حقيقة يعني لك الأجر كاملا يعني. فالذي يكرمه الله سبحانه وتعالى بأن يستطيع أن يعني في هذا الشهر المبارك في شهر رمضان إن شاء الله يستطيع أن يفطر الصائمين خاصة الفقراء. يعني أنا عندما كنت في مصر سبحان الله كانت هنالك عندهم طريقة رائعة جدا اسمها مائدة الرحمن. هذه في الشوارع موجودة لكل الناس، يعني الناس يعني يضعون الموائد في الشوارع يعني.
فيأكلون سبحان الله، تجد الآن الناس كلها تأكل في الشارع، يعني كل واحد عنده مثلا فضل مثلا طعام كذا يضعه في الشارع، وهذا الثاني وهذا الثاني، شيء جميل عجيب سبحان الله. طيب نسأل الله عز وجل أن يبلغنا شهر رمضان، وأن يغفر الله لنا، وأن نكون إن شاء الله من المقبولين، والحمد لله رب العالمين. إذا عندكم سؤال تفضلوا.